السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة شريبتكم. L'invité تاع اليوم معروف بالصوت تاعو الجميل والاغاني تاعو تاع الفريق الوطني، كادر المينيو او بالعربية عبد القادر الوسيم. عيطنا له pour un petit tournage، mais ما على بالش واش يستنى فيه. كادر راح تخلص عليك واعره، تبعونا. عسلامة tout le monde، صحة رمضانكم وصحة شريبتكم. Encore une fois في حكمناكم كاع، جبنا لكم اليوم مغني معروف بصوته الجميل اللي غنى على الفريق الوطني، انا عمية كدير المينيون. بقيت وروح شوف لي carte mémoire. ما عندناش خلاص. تنشوف معاك انت، تنشوف معاك انت chef d'équipe، تا باش نشوف لك مع l'équipe نتاعك. باهي نمشيو لل make-up s'il vous plaît، تفضل مدام، عندك 5 minutes s'il vous plaît، 5 minutes pas plus، ما عادش باش نعطيك plus. وهذا شكون؟ وليدي. يا مدام مش la crèche هوني، بالله مش la crèche يا مدام. شبيها؟ جوز مرحبا. شبيه تعطيني كذا؟ هذاك la pression تاع الخدمه. هذا اللي ما يقدرش. شي هكذا، ماشي يجي عند النساء هادو هما. شي هكذا، لا لا، غير بالعقل، كل حاجة بالعقل، لا لا. لا خدامين ماشي على الخدمة الواحد. كل حاجة بالعقل، ماشي هكذا، لا لا. قال لك لسان الحلو يطلع. اي والله. هما ما يعرفولاش هذا. نكره انا la pression، باكي pression كبيرة. يا ودي ماشي الخبزة واحد كاع ماهوش هاد الوقت هنايا وراهي. شتي كيفاش؟ وينك يا مدام وينك؟ مازال يا صاحبي هاي. عندي وقت يا مدام، مش بحاجتي باش نعرس، عندي séquence باش نعملها مع l'invité، عايشك. يصبر الشيخ، بالعقل برك، بالعقل. عايشك. عايشك بالعقل، إيه بالعقل يا صاحبي. اخر مرة باش نعمل لك remarque، اخر مرة. هي بالعقل يا شيخ، بالعقل. شبيه شبيه هذا؟ اسمع وراه عادل، عادل اسمع عادل. ما على باليش معاك ما يدار فيا. وش بيك بصراحة يا صاحبي؟ الغالي انت سامحني برك، انت سامحني، هذه الامور. لا، بالعقل بالعقل يا اخو، بالعقل حبيبي. يا مقلق ما يتورنيش اليوم. خلاص يا فلاح ما نديرش. مقلق ما يتورنيش اليوم. سيدي درنا. لا لا مش هكذا، سمحي لنا اختي، ربي يحفظك، سمحي لنا. جنابك سي جنابك. ربي يحفظك، ها ربي يحفظك، ربي يحفظك، merci beaucoup. ماشي مشكل، ماشي مشكل، avec plaisir كاع. حاش باش تعمل انت؟ باش تعمل وقت التليفون، وقت التليفون، وقت التليفون، وقت التليفون. لا لا لا، اصبر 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 شوف، اصبر اصبر شوف اصبر. لا لا حبيبنا، وش بيك؟ كسرها في التليفون، وش بيك؟ لا تكسرها في التليفون. هذه اموري اخويا الغالي. اي يا حبيبنا، وش كيفاش شبيك؟ احترمنا شوية، قادر يعني مقادر. اي قادر روحك شوية، وش بيك؟ الطفلة ضربها، دير معايا سيلفي، ترمي لها التليفون. احترمك على الاخر. شبيك يا حبيبنا؟ انا على باليش ماش خدمة هذه، وراه عيطت لعادل، عيط عيط، نروح خلينا نرحم بابك شوية، ما ندير والو خو، ما تاخذوش معاه هذا. خويا الغالي تفضل، يعني مش عيط لعادل، عيط عيط، والله ما نخدمش معاك انا، ما نخدمش معاك، ترمي الطفلة تليفون، وش بيك؟ هذه اموري خويا. راك في تيتانيك، وش بيك؟ هذه اموري. إيه عندك سيناريو صغير كذا، وش بيك بالعقل؟ إيه، يعني بيني وبينك. بالعقل يا صاحبي، بالعقل، وش بيك؟ بيني وبينك. جاي من تونس، مرحبا بك، بلادك ال deuxième الجزائر كذا، بصح ماشي اموري. باش تحكي على السيلفي انت professionnel. تعطيني سكنه وقيله ياك، حنديروا فيلم انا وياها، خلينا نرحم بابك. يرحم بابك، لا لا نشربيو في السكنة هنا لهنا، نشربيو في السكنة وزيد دير فيها فيلم، هذاك ما خصك، هذه هي. عيط لعادل، عيط. كنتي بروحك باش تحكي ميكانيك. عادل عادل. عادل اروح خويا اروح. باش نكملوا la séquence. ما نكملش انا، ما نكملش عادل، انا ما نكملش. سمحي لنا، سمحي لنا اختي، سمحي لنا. نهضر معاك. عادل اروح اخويا، ما نخدمش معاه انا عادل. هذاك والله ردني نسك عباك. la maquilleuse ثاني، علاش بيه هذا اخو؟ اروح اروح، ما نديرش معاه انا، ما لا لا لا، اسمح لي نرجف، والله ردني نرجف يا اخي. اروح عادل. الله يسلمك. لا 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 يا اخو، لا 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 لا. هيا عادل اروح. OK مريقله. هاك هاك. وين راهو جاك؟ هاك شبيه هذا؟ يا خو جاي يقول لك روح. باش تفحشك باش تفريها تفريها. ما كملش معاه انا، دوك يجي عادل ونهضر معاه. يعني عندي contrat هوني باش تخدمها وكاهو. واش من ال contrat هذه على بليس، من ال contrat هذه؟ contrat وكاهو. ما خدمش انا، ما خدمش، دوك يجي عادل. L'équipe en place، tout le monde en place، ما عادش فما وقت. ما نخدمش انا. عيط لعادل، ما نخدمش. استغفر الله استغفر الله استغفر الله، باش نعمل وجه اني نعمل. حبيبي، حبيبي، فيها في تليفون والاخرى، وش بيك يا اخو؟ خير ان شاء الله يا اخو. وش حب هذا يا اخو؟ وش كاين؟ يا حقار هذا من الاخر. وش صرا؟ بصح وش صرا؟ بهدلتو ولا؟ ولا جات واحد دير معايا سيلفي، اما تليفون كسروا لي في الارض كذا، واش بيها؟ ال réalisateur اللي جبته من تونس، هذا اللي قلت لك عليه. جا من تونس، مرحبا به، خدم معانا، مرحبا به. احكي لي واش صرا. الطفلة جات دير معايا سيلفي، قالت لي كادر mignon كذا. يرحم بابك، او عجبتك واقيلا هذه تاع ال mignon، صاي بديت توالف. انت درتي جار مالها تليفون. وقت الخدمه. قبل الخدمه، قبل غير دخلت. en place à table تعمل. maquilleuse جات تما يعرس، قلت له دير لي وجهنيه، يعيط ويعرس ويخطب، قلت له دير لي وجهنيه. خلاص يا صاحبي، واش بيك؟ لا لا، كسروا تليفون، كسره لها، رماه، كسروا، خلاص ما نخدمش معاه. تما انت اللي جيت كيف تبهدلني انت. باش نعمل؟ تما انت تبهدلني خويا، هاك نتفاهموا على ال contrat خويا، c'est bon، انا le tournage خويا. طفله حقرتها، الاخرى la dame هذيك حقرتها، واش بيك؟ t'es chanteur عندي في la série. شنو chanteur تاع وجهك؟ واش بيك هبلت؟ عندي تاريخ انا على البليس. يرحم باباك، تاريخ جغرافيا، déjà نقول لكم قد جبدوا ورقة مزدوجه، هيا فرد فجائي، هيا بلا جدكم. ما يسالش به. chanteur. دوك دراري، حنا نضيعوا الوقت. chanteur. تحاوزوا عاد. عاوزوا ما دار والو، درتو عليا تسمى ياك، ما دار والو. كادر. ما دار والو سيد. كادر، انا في بلاطو. ماشي هكذا، ما يرميلاش، كسر لها التليفون، اش بيك؟ زدت عليها خويا. زدت عليها. يا صح يا اخو، نحي لي الميكرو، نحي لي الميكرو يا اخو. وراك خارج يا جدك، اعطيني تشوف الورقة مزدوجة قبل ما تخرج، والله غير zéro يا جدك. لا لا، نحي لي الميكرو. لا انتم تهضروا مع توكم مع الطفله، معليش، الله يغفر. ريح ريح، الله بعد يخطب علينا، وش بيه هذا اخو؟ طب ما ولا دهوه بلاطو. هكذا ما نخدمش بلاطو انا، اسمح لي، ما jamais خدمت بلاطو انا، jamais خدمت. ومنكم نتعلم خويا ان شاء الله. la pression. ومنكم. هذا لك والو الاخر، قولي والله. انت راك ماشي مليح في راسك. قولي والله. خافني هنا، انا تخاف مريض. شحال يعطيكم هذا؟ شحال؟ مانيش مليحة؟ يا صح اختي صح، نحي لي الميكرو، خليني نروح يا اخو، معليش، اسمحوا لي، ما درت لكم والو، ها خليني نروح، خليني نروح هذا. انت باش قطعت عليا الخبزه، سامحني، قطعت عليا الخبزة وتبارك الله عليك. الخبزة ما عندك ما والو، انا رايح، انا كنت تخدم، انا رايح. الله عليك، انا معاك باش نخدم، انا معاك باش نخدم، وتفضل ومرحبا. ما نتورنيش. انا معاك باش نخدم. اسمح لي يا اخو، ربي يحفظك، خليني نروح. بالله تفضل تفضل، انا معاك باش نخدم. الفوها خبزه هذه. نحي لي الميكرو عادي، خليني نروح يرحم بابك، نحي لي الميكرو، خليني نروح، خليني نروح يرحم بابك، نروح. الله يجازيك. ما تورنيش. اي صح، نهضر معاك. تورنيش معانا. نهضر معاك حاجه، ربي يحفظك قادر، الله يجازيك، انا نقدرك ونحترمك. اخويا على جالك خويا الله العزيز. يجازيك، نحترمك. الله يجازيك. انا دوكا عيطوا لي في les techniciens كاع ايتيك، قالوا لي بلي comme quoi ما صرا والو. انا سمى لي. تسابوطي فيا كادر. انا صابوطي فيك. صابوطي فيك. نحي لي ميكرو خليني، انا صابوطي فيك، نحي لي ميكرو خليني نروح. صح، حتى اللي حاوستو. فهمتي انا؟ تحاوزوش، انا تحاوزو. حاوستو على جالك. ما تحاوزوش، انا تحاوزو، بصح ماشي هكذاك، ما يخدمش مع الناس، ما يهضرش مع الناس هكذاك يا اخو. كسر لك التليفون. non، من الاخر هادو راهم شاهدين، هو قال لي نتصوروا نديرو. انا قلت لك ديروا. ايه، قلت لك après ال tournage، قلت لي دوكا. انا قلت لك. لماذا نحن هنا؟ انا مهبول، نحي لي الميكرو خليني نروح، انا مهبول، نحي لي الميكرو هذاك، راني نرجف، اقسم بالله راني نرجف يا اخو، باش دوك ما نكونتروليش روحي كاع، خليني نروح، انا مهبول، اسمح لي. ما عندك الحق انت. عنده الحق، واسمح لي، عندك الحق، اسمح لي، عندك الحق، داير فيهم هكذا، هذا يستاهلوا، هاي صح. انا قلت لك ما تجيب chanteur. خلاص، قادر روحك، مش chanteur دوكا، قادر روحك دوكا، هما ماشي انا دوك، قادر روحك، قادر روحك دوكا، دوكا هما ماشي انا، قادر روحك، انا كادر mignon، ريح tranquille، انا كادر mignon، ريح tranquille. كادر ال mignon، فراشا ما خوفتوش، صديني يا خويا، يا خويا بالكو غير تجبدوا راكم راكي ترتق لها الراس تاعها، هذه هي. عملت عليك الوجه. ريح، نحي لي ميكرو خلينا نروح. معاك الوجه. نحي لي ميكرو، ربي يسترك يا اخو، نحي لي ميكرو، نرجف، اقسم بالله. بالله انا ما تهضرش معايا، خلاص تربح، خلاص تربح، خلاص تربح، روح، روح تربح. معاك باش تحط يدك عليا داك. روح روح، لا خليها خليها، على جالي على جالي على جالي على جالي على جالي، اضرب السيد. ما عملتش معاك، هبط. اضرب السيد صح، والسيد اضرب فيه، واش حاسب روحك انت؟ واش حاسب روحك انت؟ جبت كاميرا انت، واش راك حاسب روحك انت؟ واش راك حاسب في روحك انت؟ واش راك حاسب في روحك؟ شبيك؟ انت كنا انت، شكون انت؟ انت ما كاش كاع انت. انت chanteur، اني réalisateur. امشي روح، امشي. تحكي على روحك هذا، وين شكون يغني هذا؟ وين يغني؟ نغني، اسمع. هبط يدك، ما تحطش يدك عليا. روح روح، دوك نكرفص لك، نحي الميكرو، خلينا نكرفصو دوك، نحي الميكرو. هاو تليفون. ما كسرلكش تليفون، ما كسرلكش تليفون. التليفون. التليفون تاعو هذا، صور معايا التليفون تاعو. والله خلاص والله ماشي والله العظيم يا خلاص. désolé على جالك السيد كسر لك تليفون. تسالوا واش صاري فيكم انتوما. كلش معاه هذا. سيني الورقة ما ديريش المشاكل. ما نسينيش، ما نسيني، ما نتورني معاه هذا انا. اقسم بالله دوك نضربو نكرفسو كاع نخم اللي. هذا ماشي تاع. راني قلت لك خليني نروح. c'est un grand هذا، انا petit chanteur هذا، grand هذايا. جاب امريكان هذا. normal. هذا تاع هوليوود هذا. خلاص bébé خلاص. خلاص ماشي problème. اي حاجة عظيمه، اي حاجة انت عملت فيديوهات في اليوتيوب تو باش تحكي معايا. تاش ورقة هذه خو تاش. حكمناكم. شو حكمناكم؟ حكمناكم كاع شكون؟ ايش كاين؟ هات مسخر، هات مسخر. خلينا والله العظيم، خلينا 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 والله غير صح، والله غير صح. لا لا عادل، لا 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 caméra cachée. ايوي. لا لا انا بدي اصور معك ياك. صح صح. وتونسي يا تونسي ياك. الله يحفظك خويا. حركتنا بتونس عباك. نسيت نروح لتونس انا خلاص. يعطيكم الصحة، merci beaucoup. والله غير نرجف اقسم بالله غير نترعد والله. وسمحوا لي ما قصرت معاكم، دير عقلي مش قاعد ديري ماكياج عقلي. merci beaucoup، يعطيكم الصحة، صحة رمضانكم وصحة فطوركم وكل عام وانتم بخير. وحكمناكم كاع. تحية الجزائر.